وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. من يشاء ويرضى لمن إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى. يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى. وما لهم به من علم يتبعون إلا الظن
تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى ليجزي الذين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم فإن الله هو وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير وجبريل عسى ربه إن طلقهن أن يبدله
مسلمات أسواد خيرا مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات طيبات ما شاء الله ما شاء الله عسل جميل كريم इसने इस तरीके पे पढ़ा 500 रुपये नकद मुफ्ती साहब का नाम था मैं खुद दे रहा हूँ लेकिन आप आगे बाल आ रहे गोरे हाँ مؤمنات